مزيك FM الإذاعة الأولى في تونس. فريكونس ستارت اب ايكو سيستم. في اخر ربع ساعه من فريكونس ستارت اب بالنسبه للجماعه هذيا فرحان برشا. انا باش نحكيو على بروجرام جديد مازال كي تم الاطلاق نتاعو، يعطي الامكانيه لعدد من الناس اللي عندهم افكار نتاع مشاريع. شكون هم الناس هذوما؟ حتى اذا كان مازال برودوي يمكن مازال موش حاضر، تنجم تشارك في البروجرام داكومبانيمون ستارت اب نيست اللي باش نتعرفوا عليه اكثر مع ضيفنا اليوم بشير عياري من ليكيب ويكي ستارت اب. مرحبا بشير. عسلامة ميدوكس، ميرسي بور لانفيتاسيون. عسلامة ابراهيم. دونك صباح صح لاباس. عايشك، شنو احوالك انت؟ الحمد لله. ستارت اب ناس ظهر لي بدايه الناس تفهم شويه على لي سيبور نتاعكم على ديجيتال شنو بالضبط. ماذا بيا كان مستمعينا ينجموا يفهموا البرنامج هذا ستارت اب ناست حتى الوقتاش ديجا محلوله لا كانديداتور. داكور، نبداو دونك بالكانديداتور محلوله جوسكو 26 مارس. دونك العباد مازالوا ينجموا يبوستوليو jusqu'au 26 mars. باش يلقاو لو لين بور بوستولي. يسوفي باش يدخلوا للباج نتاع ويكي ستارت اب ولا السيت ويكي ستارت اب، يلقاو لو لين بور بوستولي او بروغرام ستارت اب نيست. تري بيان. حتى يكشي لنهار 26 مارس. شنو هو البروغرام هذا ستارت اب نيست؟ شنو بالضبط البرنامج؟ ستارت اب نيست هو يتميز انه سان بروغرام يخدم على دي سيكتور بيان سبيسيفيك. معناتها احنا تورينا جينيرالمون لي بروغرام اللي موجودين يخدموا على تو لي سيكتور. معناتها كيلكو سوا الفكره اللي عندك، كيلكو سوا السيكتور اللي انت فيه، تنجم tu postules aux différents programmes. Startup Nest, il s'intéresse pour la première année à deux secteurs bien spécifiques. Le premier secteur اللي هو la fintech ou le deuxième secteur اللي هو الاغريتك. تري بيان. اذا كان نحكيو فينتك اغريتك، ابراهيم تركي كان نجم تبسط لنا اش معناها بالضبط؟ بطريقه سهله، الفينتك يعني كيفاش ندخلوا التكنولوجيا في الامور الماليه البنكيه اسيرونس وغيره، وبالنسبه للاغريتك كيفاش ندخلوا التكنولوجيا في الامور تبع الفلاحه. سهل ياسر. فما عدد كبير من الناس اللي قاعدين يسمعوا فينا واللي يتابعوا فينا كل جمعه عندهم افكار نتاع حلول البرشا مشاكل اليوم موجوده، كلي ترانزاكسيون تاع البنك ايتترا. فما بالنسبه زاده للفلاحه، واذا كان نحكيو على الفلاحه نحكيو على موندو كبير ياسر. اذا كان تتدخل فيه التكنولوجيا تنجم تعطي نتائج كبيره ياسر وتنجم تحل برشا مشاكل. ليديسيون الاولانيه بالنسبه للستارت اب ناس دونك موجهه للفينتك، الناس اللي عندهم حلول تكنولوجيه بالنسبه للحلول تكنولوجيه ماليه. اذا كان نجموا نعربوها قول ان فيت العباد اللي عندها حلول تنجم البوستول لا كانديداتور اللي عندنا، مي سيبل نتاعنا اوسع برشا. ان فيت كيلكو سوا لا بيرسون كانك tu es intéressé par l'écosystème entrepreneurial وتحب تحل اون ستارت اب مي ما عندكش فكره نتاع ستارت اب، تنجم tu postules البروغرام ستارت اب نيست. خاطر فما هاكاثون باش يصير باش العباد باش نعطيهم دي تيماتيك يخدموا عليهم باش يخرجوا افكار نتاع دي بروجي. هذايا لا دوزيام سيبل. تروازيام سيبل سي لي بروفيسيونيل دو سيكتور. معناتها عبد يخدم في السيكتور هذاك عنده اون سيغتين اكسبيريونس وينجم يخرج فكره في الهاكاثون. سي اوسي اون سيبل. معناتها كيلكو سوا عندك فكره ما عندكش ولا بروفيسيونيل تنجم tu postules au programme. مغروم بالانتربرونيا وعندك حس نتاع الانتربرونيا. اكزاكتومون. هذا باش ترجع لي بعد شويه وتفسر لي اكثر. خلينا نحكي على لاكاتون. لاكاتون باش تتلم الناس 3-4 ايام مع بعضهم، حتى اذا كان ما عندوش فكره. اما جوست مثال جاي من باك جراوند، مثال خدم برشا في بنكه ولا قرا فينانس ولا بلوتو من التكنولوجي وعمل تجربه في شركه تخدم في ميدان الفينانس، يحب يخدم نهار من نهارات على ستارت اب وحده ولا يلوج على فكره، ينجم يهضر في الهاكاثون من غاديك يصير الديكليك. من غاديك يصير الديكليك اكزاكتومون. كيفاش باش يصير الهاكاثون بالضبط؟ ان فيت الهاكاثون باش نقسموا العباد اللي كي اون بوستولي ان ايكيب. لي زيكيب باش يكونوا متقسمين سولون لي بروفيل اللي جاونا. باغ اكزومبل عبد في الاي تي وعبد في الفينانس نحطوهم مع بعضهم، واحد كي فا ديفلوبي لا سوليوشن تكنيكمون بارلون والاخر باش يكون اكثر في فينانس معناتها فينتك ينجم يلورينت لو بروجي. هذوما يخدموا نقسموهم ان ايكيب باش يخدموا مع بعضهم على الفكره نتاعهم. او بو دو هاكاثون كي دورا 3 جور نورمالمون لو هاكاثون او بو دو سو هاكاثون يكون خرج سواء ان بروتوتيب ولا فكرته تكون تري بيان ستركتوري وينجم يقدم بها لدوتر بروغرام. هو لو بروغرام ستارت اب نيست يسمى انه يكون سي ان بروغرام دو بري انكوباسيون. معناتها خاطر ليدي ني با ماكش خادم على فكرتك ولا ما عندكش منها الفكره جمله. دونك احنا باش نحضروهم لي ديفيرون بروغرام اللي موجودين، من بعد يتعداو بون انكوباسيون بعد لو هاكاثون ان اكومبانيومون نجم نزيد نحكي لكم عليه انت. ممتاز جدا. دونك بالنسبه للناس اللي مثال ما عندك فكره ديجا اما مازالت فلو شويه، تحب توضحها وتحب تتعرف ممكن على ناس، تحب تتعرف على ايكيب، بالنسبه ليك ستارت اب ناس ينجم يكون برنامج مهم. والا تنجم تكون زاده من الناس اللي لا ما عندكش حتى فكره
اما تحب نهار من نهارات يولي عندك ستارت اب نتاعك. خدمت مثال في ميدان الفينانس في ميدان الماليه ولا خدمت في التكنولوجيا اللي عندها علاقه بالماليه باش تلوج على فكره تنجم تكون دونك في ستارت اب نيست. فكرني الكونديداتور حتى الوقتاش وكيفاش نجم نيست بوستولي بشير. Bien sûr, donc كما قلت لك حتى le 26 mars les candidatures محلولين. Pour postuler, il suffit تدخل page Wiki Startup ولا page Spark notre partenaire qui finance le fonctionnement du programme ولا le site de Wiki Startup تلقى le lien pour l'appel à candidature qui est très très simple. معناتها on demande à connaître le profil de la personne. معناتها حتى كان عنده فكرة on ne demande pas أنه العبد يفسر لنا فكرته شنو en détail etc. Donc le profil de la personne شنو عامل intéressé par l'entrepreneuriat خدم dans une startup ou pas etc. باش نعرفوا احنا العباد كي بوستول باش نجموا نقسموهم pour optimiser التقسيمة en groupe. سؤال اول الكونديداتور بلاش ولا بالفلوس؟ بلاش. بلاش. السؤال الثاني هل انه من بعد تدخلوا معاه بار اكزومبل تاخذوا بارتي من راس المال حاجه والا مازال هذا ماهوش مطروح؟ En fait مطروح ومش مطروح على خاطر on a un partenaire financier اللي هو UGFS qui finance les startups donc عنده un portefeuille تبارك الله كبير de startups et donc نجمو on finance les startups post-incubation. La possibilité elle est là معناها. داكور معناها تو ديبونش باش يصير في البروغرام هل انه يتميز يخرج بفكره مختلفه ولا تنجم تنجح في المارشي من غاديك تولي تحكيو فينانسمون. اكزاكتومون. جوست سؤال ثالث نزيدوا قداش تقعد المده نتاع الانكوباسيون خاطر سانسيرمون فما دي بروفيسيونيل تو يسمعوا دونك يقول لك ما نحبش نكون ياسر مربوط من برا بور اللونسمون نتاع لا ستارت اب. قداش تقعد المده نتاع الانكوباسيون؟ ان فيت ويكي ستارت اب تتميز بحاجه اللي هو ما نحبوش نربطوا العباد اللي يخدموا في حاجات دونك ما نحبوش العبد يجي بحذنا اج 24 7 sur 7 pour lui laisser du temps باش يخدم على فكرته على البروجي نتاعو. دونك المده الانكوباسيون تقعد 6 شهور en tout et pour tout. مي في 6 شهور هذاك فما نهارات باش يجيب فيهم بحذنا pour des formations pour le mentoring etc. وفما نهارات باش يكمل يخدم على روحه ويستحق ليكيب في اي حاجه ليكيب لا pour lui معناها. ممتاز. تحية كبيرة ليك بشير عياري من فريق ويكي ستارت اب. نحكيو على بروجرام ستارت اب. هو راهو ميدوكس الحاجة الباهية توا بدينا نراو في ديزانكوباتور يمشيو بالليتام يعني يخدم لك على فينتيك يخدم لك يعني خاطر قبل كنا عندنا ديزانكوباتور يخدموا كل شيء او بشوية بشوية فهموا قال لي الكاليتي ما تنجم تطلع الا ما تاخذ دي سيكل دانكوباسيون وتخدم على تيم معين. دونك ان شاء الله بالتوفيق للبروجرام ستارت اب نيست. هو سورتو التخصص سورتو كي يبدا عندك في البروجرام دايرين بيك دي بارتنير اللي هما سبيسياليزي في الميدان هذاك. Exactement. En fait, le programme qui m'a dit Midox, il يتميز انه عندنا des partenaires c'était des startups ou des PME في تونس à succès, c'est des success stories qui vont être avec nous باش ils accompagnent العباد اللي postulent. نجم نعطي l'exemple نتاع MS Solution في الفينتك اللي باش يخدموا معنا على الكورت فينتك باش ils accompagnent العباد les startups اللي باش يخرجوا باش يعملوا لهم du mentoring, de l'accompagnement, des visites sur place. معناتها c'est vraiment complet. La startup نحبوها l'idée en fait خاطر باش تبدا من une idée من بعد تولي une startup نحبوها ما تنقص حتى شيء. نحبوا كي quand elle a besoin d'un professionnel du secteur تلقى le professionnel du secteur. Très bien. مشكور بشير عياري من اكيب ويكي ستارت اب.